ويلا نعمل مع بعض lunch box لسلطان. اول شي عملت له سندويشة لبنة، صراحة كتير بحبها، حطيت لها هيك شوية ملح وشوية نعناع، بعدين قطعت له اياها بهالقطاعة الحلوة على شكل ديناصورات، كتير طلع شكلهم حلو. والاحلى من هيك انه بتسكروا من الاطراف. وهي هي سندويشته لليوم، حطيت له كمان شوية جبنة موتزاريلا مع خيار وبندورة وقطعتهم بهالشكل. صفيت لكم اياهم هالصفة العجيبة وعن جد طلع شكلهم كتير cute. توقعت انه سلطان يحبهم وطار عقله فيهم عن جد، بس صراحة نبهت علي دير باله ما يقلع عين رفقاته بهاي العصاية. المهم عملت له كل هدول، لهلا قلبي عم يغلي عليه وخايفة انه يجوع. قلت لحالي بحط له كمان كم شغلة تانية in case لا سمح الله اذا جاع وما لقاني حده. هدول العلب الملونة حطيت فيهم شوية عنب وشوية زيتون اسود، وحطيت على جنب قطعة شوكليت، كمان علبة كاسترد صراحة هي كتير طيبة وبيلبق مع الفريز. وكمان حطيت له شوية فلفل ملونة لانه كتير بحبه. وهيك صار كل شي جاهز وبحبكن كتير.